السلام عليكم الإخوة الأخوات الطلبة والطالبات، مرحبا بكم في الفيديو العاشر ديال لاناليز غييل و ديال لاناليز ان ديال اس ان. في هذا الفيديو هذا غنحاولوا نجيو واحد خلاصة اون جينيرال، واخا خلينا واحد بارتي صغيرة بزاف في هذا سميتو في هذا الشابيتر الأولى. البارتي هي ديال لا سويت ادجاسون وديال الكونستركتور ديال اغ. هما اللي غنجمعهم، يعني هادو صغار بزاف لذلك غنجمعهم على ريزومي، غنديرو فيهم كي بحال شي ريزومي، يعني غنديرهم في الاخر ديال لي ريزومي، في طبيعة الحال في الاخر ديال الشابيتر. الو كريزومي ديال هاد الشابيتر ككل. اول حاجه قلنا يعني لو تيتر ديال الشابيتر الاولى هو لونسومبل ديال نومبغيال، وقلنا غندرسو فيها لونسومبل ديال نومبغيال، كورس ديال نومبغيال، سويت ديال نومبغيال، لونسومبل بورني، بورن انفيريور، بورن سيبيريور، الماكسيمال المينيمال اكسيتيرا. واخر حاجه اللي قلنا غنديروها كوم ريزومي هي الكونستركسيون دو ار. درنا مجموعة من لي زونسومبل اللي كاينين في ار، اللي هما ان زد و كيو، وكاينه حتى دي وكاينه سي اكسيتيرا، انما ما غاديش نتعمقوا فيهم بزاف كي بحال الدي راه يعني ما فيهمش دي بروبريتي اللي ضروري خصنا نعرفوهم. اللي مهم هو كيو و ار، حقاش كاين بزاف ديال لي بروبريتي بالنسبه لكيو و ار و زد و ان، هادو هما اللي مهمين. وبالنسبة للكونستراكتور ديال بعض لي زونسومبل كي بحال زد بلس فوا إلا دخلنا عليهم لي لوا انترن، لي لوا دو كومبوزيسيون انترن بلس اي فوا، كنقولوا على انهم دي زانو كوميتاتيف. وحتى ما يسمى بكي بلس فوا est un corpus commutatif, corps commutatif qui n'est pas totalement qui en plus totalement ordonné, pardon. il est totalement ordonné. باش نفهموا بجوج هاد المسائل هادو خصنا نعرفوا شنو هو لو كوربس. لو كورب كوميتاتيف هو اللي كيحقق 9 لي بروبريتي اللي هما هادو اللي كيبانوا قدامنا في الصورة، ويعني كل دي كونديسيون كيحقق واحد الشرط معين، دي كونديسيون اخرى كيحقق واحد الشرط معين، وهكا كيتلم لينا وكيجمع لينا كورب واضح. وبالنسبه لونسومبل اوردوني هي اللي كتكون لا لوا دوردر على هذا الشكل هذا، كتحقق 3 لي كونديسيون هما هادو. من بعد ما كتحققهم كناخدو لونسومبل فاش كتحققهم ونديرو هاد لونسومبل فيرغول لا غولاسيون اللي حنا خدامين عليها اونتر بارونتيز، وكنقولوا على ان هاد الكوبل هذا كيشكل ايتان غولاسيون دوردر. وعلى حسب لا ديفينيسيون اللي كاين في التحت كنقولوا على ان ان غولاسيون اوردوني اي توتالمون اوردوني امتى كان يعني على حسب لا ديفينيسيون الا كان تو لي زيليمون دو او سون كومبارابل، يعني يمكن لينا نطبقوا عليهم هاد لا غولاسيون هادي. الا يمكن لينا نطبقوا عليهم هاد لا غولاسيون هادي كنقولوا على انهم على ان او ار اي توتالمون اوردوني، يعني كل شيء راه يمكن لنا نطبقوا عليه لا غولاسيون. الا ما يمكنش على كل شيء كنقولوا اي اي بارتيكوليرمون اوردوني، يعني شي حاجه بارتيكولي بارتيكوليرمون اوردوني واضح، يعني كتطبق في بعض العناصر وبعض العناصر لا. دونك إلا خدينا هاد الشي وطبقناه على R كنلقاو على أن R inférieur ou égal est totalement ordonné. ومن هنايا غنخرجو لي زونسومبل اللي كنخدمو عليهم، لي زانتيغفال اللي كنخدمو عليهم، اوفيرت فيرمي اكسيتيرا. ومن هنا حتى هو كيخرج لنا شي حاجة سميتها لا فالور ابسولي، وكنستنتجو على أن R ايفالو بمعنى كيحقق لي بروبريتي لي فالور ابسولي. والبروبريتي لي فالور ابسولي اللي كنستعملو لا بليبار في التمارين هما هادو اللي كاينين في هاد لو بروبوزيسيون، 8 لي بروبوزيسيون كيتستعملوا بزاف في لي زيكزيرسيس. وانتقلنا من بعد لشي حاجه كتسمى البروبريتي دو سيغمون اون بوا، هي اللي كيحققها اير وشرحناها مزيان في الفيديو. ما عرفتش من الفيديو واش 6 ولا 7 واقيلا، المهم شرحناها مزيان في الفيديوهات، يعني كامل هادشي اللي دزنا عليه ديطايي بيان ديطايي. نتمنى انكم تفرجوا في كل فيديو على حدة، اللي مزروب ولا شي حاجه يتفرج في الفيديو ديال التلخيص ومن بعد يمشي للتمارين. التمارين كيكونوا ضروري ليه باش يفهم هاد لي بروبريتي هادو، الا شاف سميتو مباشره يمشي يخدم التمارين لراسو، يعني غيفهمهم ديريكتومون. ومن بعد انطلقنا لشي حاجه سميتها ار ارشيميديان.
لي بروبريتي ديال الارشميديان هي هادي. منها استنتجنا شي حاجة كتسمى لا بارتي اونتيير اللي هي كتسمى او زد ايتيغال ان، كتكتب على شكل او زد ايتيغال ان. ومنها بالضبط يعني هذا مركب، كنقول لكم دائما الاناليز مركب. منها بالضبط خرجنا لشي حاجة كتسمى لا بارتي دونس. لا بارتي دونس عرفناها ومن بعد دزنا الكي دونس دون ار. واضح، هما لي بروبوزيسيون اللي كاينين في التحت. ومن هنا انطلقنا البارتي الأخرى من هاد الشابتر اللي هي سويت دي نومبغيال. درنا دي ديفينيسيون عليها، ديفينيسيون على سويت اكستري ولا كتسمى سو سويت، درنا عليها لا ديفينيسيون. ابخي دزنا لا ديفينيسيون ديال لا سويت كونفيرجون اللي هي هادي. لا سويت كونفيرجون اللي هي المتقاربة باللغة العربية. من بعد دزنا لشي حاجة سميتها لا سويت دو كوشي. يعني بحال إلا قلتي لا سويت كونفيرجون قريبة لا سويت دو كوشي، كاين بيناتهم تقارب كبير. واضح. هنا خرجنا لا بروبوزيسيون الثانية اللي هي لا بروبوزيسيون التحتانية اللي هي تو سويت دو نومبر ريال كونفيرج يدو كوشي، يعني دو نومبر ريال كيلكو سوا راه يدو كوشي. وخرجنا تاني تو سويت دو كوشي est un suite borné. تو سويت دو كوشي يبورني est une suite bornée. و لا كونسيكونس يعني تو سويت دو كونفيرجون et de كوشي و تو سويت دو كوشي est borné alors تو سويت كونفيرجون دون R est borné. تو سويت ريال كونفيرجون كونفيرج et borné. هادي هي الخلاصة ديال هادي هي الاستنتاج ولا النتيجة ديال جوج البروبوزيسيون اللي فايت شفنا. وراه كل وحدة درنا عليها الديمونستراسيون ديالها بيان ديطايي اكسيتيرا. هادو هما بعض لي ديفينيسيون ديال لي ليميت اكسيتيرا. و لا ديفينيسيون ديال ليميت ني با كونفيرج الا كانت بلوس لانفيني و موان لانفيني، و بيان الا عندها جوج نهايات كي بحال موان زيرو بويسونس ان. و انطلقنا من بعد لشي حاجة كتسمى لي بورنيتود. la borne inférieure, la borne supérieure, les éléments يعني maximal, minimal, etc. l'ensemble fermé, l'ensemble borné, etc. كامل هادوك كيجتمعوا هنايا. الماجورون المينورون كامل هادوك هما كاينين هنا. هاد لي ديفينيسيون ديالهم كاينين في هاد الوثيقة هادي. انما كما قلت عفاكم راه l'inférieur ياك borne pardon le minimal est un borne inférieur ou le borne inférieur est un maximal. Le borne inférieur pardon est un minoron. ولكن العكس باش تمشي في هذا الاتجاه العكس لا. وكذلك بالنسبة لي ماجورون تو بورن يعني الماكسيمال هو البورن سوبيريور والبورن سوبيريور est un ماجورون. انما الماجورون يكون بورن سوبيريور ماشي دائما، والبورن سوبيريور يكون هو الماكسيمال ماشي دائما. واضح. كما كتشوفوا كاين بيان دي غومارك يعني توجور كاينين دي كا بارتيكولي كي بحال كاين بعض لي زونسومبل لي هما ماجورون ما عندهمش لو بورن سوبيريور و اكسيتيرا. لي مهم هو انه الا كان الماكسيمال راه كاين سوبيريور، و الا كان سوبيريور راه كاين الماجورون في نفس الاتجاه اللي قلت لكم. ولكن الا كاين الماجورون ماشي بالضروره غيكون سميتو سوبيريور، وماشي بالضروره غيكون سميتو الماكسيمال ماشي بالضروره تمشى بالعكس لا. دونك من هنا استنتجنا لي تيوريم دو بارتي نون فيد ماجوري دون اير بوسيدي ان بورد سوبيريور دون اير تري امبورطون. حقاش كما كتشوفوا في لي غومارك اللي درناهم كيتعاكسوا مع هاد التيوريم. انما هاد التيوريم كدوي لك على اير الا كنا خدامين في اير ماشي كيو ولا شي اونسومبل اخرى ولا شي حاجه لا. ار خصك تخدم في ار ككل اكسيتيرا كلشي هادو كيخدموا في ار. حقاش لي التيوريم الاولى مناش استنتجنا البروبوزيسيون الثانيه راه كاين هاد الديمونستراسيون ديالو كامله كاين في لي فيديو. دونك هاد البارتي هي اللي ما درنا لا سويت لي سويت ادجاسون. لي سويت ادجاسون كيتسموا باللغه العربيه راه قولهم صحاب سيونس مات ما عرفتش كيتسموا متتاليات متحاجيتان ولا شي حاجه كي بحال هكا. ولا ديفينيسيون ديالهم هو اللي كتشوفوا دروكا في الشاشه. تو سويت الا كناخذ جوج سويت خص واحده تكون كرواسون والثانيه تكون دي كرواسون، والليميت ديال
لا سوستراكسيون ديالهم يكون إيتيغال à 0. ألوغ كنقولو عليهم بأنهم دو سويت أدجاسون. و إلا كانو أدجاسون راه كونفيرج. Deux suites adjacents, tous deux suites sont adjacents, alors ils convergent vers la même limite. وهذه هي البروبوزيسيون الثانية. واضح. والديمونستراسيون ديالها راه ساهل بزاف، كما كتشوفوا راه لا ديفينيسيون كيعطيك واحد يعني كيعطيك واحد قريب لا بروبوزيسيون. الحاجة الوحيدة اللي خصك ديرها هي أنك تاخد جوج سويت أدجاسون، ومن بعد غتبين يعني واحد لي كرواسون تبين بأنها ماجوري، ولا ديكرواسون تبين على أنها مينوري. صافي راك نتا بينتي على أنه دابخي البروبوزيسيون الأولى بينتي على أنهم بجوج سون كونفيرج، و ليميت راه باينة، ليميت باينة كيفاش غدير. مجرد تفرق الليميت على اكس ان و يكريك ان وترد كل وحده لطرف راه ابارتينون ا ار توجور حقاش كونفيرج. دونك بقات جوستومون الكونستركسيون دو ار، و غتكونها في جمله بواحده من هادشي كامل اللي شفنا كنبينوا على ان ار بلس فوا انفيريور ايغال كامل هاد 3 لي لوا اي كورب توتالمون اوردوني archimédienne et possédant la propriété du segment en bois. جوستومون هادشي اللي بغينا كامله من هاد الجمله اللي بغينا منها. R plus fois inférieur ou égal et corps totalement ordonné archimédien et possédant la propriété du segment en bois. دونك هذه هي النهايه والخلاصه ديال الشابتر الاولى. كنتمنى انها تنفعكم بزاف، وان شاء الله في الفيديوهات الجايين غندوزو للشابتر الثانيه. غنحاولوا ما نطولوش فيها الشابتر ديال الطوبولوجي حقاش هي مستوى عالي بزاف، انما كيجروه بعض لي بروف وكيجرو بزاف. يعني الا خديتي مزيان وتمكنتي منه يعني غيهنيك من بزاف د المسائل، سواء في الاناليز 2 الاناليز 4 الاناليز اكسيتيرا، يعني غيهنيك من بزاف د المسائل. وكاينين اساتذه كيستعملوه، انما هو مستوى عالي شويه لذلك ما غاديش نبقاو نديرو فيه بزاف ديال ديمونستراسيون اكسيتيرا. غنخدمو ان شاء الله في تقريبا 2 فيديوهات وبيان 3 باش نديرو جوستومون لي بروبريتي اللي فيه، ونشرحو جوستومون لي مون ماتيماتيك اللي كاينين فيه، كبحال البوان انتيريور تيوريم دوبل زانوير ستراس اكسيتيرا. هادشي غنشرحو فيه جوستومون لونسومبل كومباكت. وكاينين بزاف ديال المسائل الاخرين لي زوفيرت بوان انتيريور اكسيتيرا. المهم غنحاولوا ما نديطايو بزاف باش ما يكونش الشابتر طويل، غنديروه في او موان 2 فيديوهات ان شاء الله. دونك استودعكم الله لا جل طاجع ودائع. تحياتي.